هاد اللعبة ما عرفتش علاش ما بغاش عندي فيها شي فلوس. كنظن عندي واحد الحل اقترحوه عليك والله يجيب. لا بان لك هاد الحل السي عبد الله. تبارك الله عليك، الله يدير اللي فيها الخير، الله يدير اللي فيها الخير. واش انت زعما توقع ناعس لي انا هنا ولا؟ يا كاين البارح والباقي ديما كنهضر معاك في نفس الموضوع. كنبقى غير في الدار. يا ما تنساش اولدي، راه حق الوالدين عليك، ولا انت زيارة الوالدين. مني الدري هذا ما عرفت ما ندير ليه السلفقي. انا جبته لك حيت الناس نصحوني قالوا لي ديه عند الفقيه. انا جبته لك، شوف اش كدير، شوف اش دير. سميتو هو الدري؟ ناصر السلفقي. أرى الإدمان على الهاتف سيء، والسهر تا هو خايب للصحة. شوف ولدي الله يرضي عليك. هادشي الكوان هو اللي تنشرحوا لهم اللي ما عارفينش، ونبداو ثاني نشرحوا لك حتى فين غتمشي، اش غدير، اش غتصاوب، اش غدير. ويلي يا صاحبي. او قلنا يعني غادي يتحاك مع الدري وشوية يستافد منه. ساعة اش غنقول لك، الدري دابا عرفتي فين كان المشكل، وهو الوقيته اللي ماتت الوالدة ديالو. commissaire لا المهم حنا رانا في عين المكان هنا، غنشوفوا شنو كاين ضروري دابا خصنا نحضروا واخا يكون في قاع الارض. ها هو الشيف لاش هاك سي عبد الله. نعم مولك علاش غتشدوني انا؟ انتم بعدا عاد عاد وشوف السي غتقول لي كلشي بالتدقيق، نعطيك الوقت ديالك ولا راه ما غادي يعجبك حال. الشاف راه ما كاين والو، ما كاين والو الشاف. انا داك ولدي ما خليت ما درت معاه، انا كنت خدام وكنصرف عليه، كنعطي لبو الفلوس. الوليد قال الوليد التليفون هو باش عايز غنموت انا قبل الوليد.